عليكم الخوت، بغيت ن partager معكم واحد القضيه. وقفتنا الطوموبيل en panne من ال batterie، مبقاتش بغات démarrer. بغينا ندفعوها باش نديماريوها انا والدري اللي معايا، يعني هو كيدفع وخاصني انا باش نبقى باش ن démarrer. طلبنا واحد السيد مسكين جا هو اللي عاوننا، والناس تخيل معايا كيمشيو كيجيو قدامنا كيشوفوا فينا راه كندفعوا ومكرفسين وعرقانين، وكاين اللي طلبناه وما بغاش، كاين والدنيا زعما ماشي غير الناس اللي غاديين وجايين، كاينين اللي حيت البلاصة ديال البيع والشراء ووالو حتى واحد ما بغى يعاونني يا صاحبي. والانسان ما بقاش باغي يدير الخير، تخيل معايا رحمه الوالدين ما بقاتش كافيه باش بنادم يشوف فيك انت كتكرفص وما قادرش يدير معاك يدور، يعني وصلت لواحد ال niveau ديال لا حول ولا قوة الا بالله. وتخيل معايا كون كانت شي وحده اللي وقفت لها طوموبيل en panne، كون راه جاو تجمعوا عليها كاملين، تلقى واحد مثلا كيبوس في الرويضه، واحد حل ال capot، وواحد كيمسح الجاج، وواحد ما فهمتش يا صاحبي. دابا على وقت ولينا فيها كي دايرة، شوف على رجليت كي ولات، لا حول ولا قوة الا بالله.